خاوتي السلام عليكم، حياكم الله جميعا. خاوتي والله غير تبهديله، وين وصلنا؟ 600 راجل يعتدي على مرأة بالحمل، يعني سيدة. نروحو نشوفو الفيديو ومن بعد نحطو الصور تاع les clochards هذوما، فاهم؟ كارثة والله غير كارثة وين وصلنا. شوف شوف. voilà هادو هو. بصح المرأة هذه اللي تصور والله غير فحلة، والله غير فحلة تاع الصح. هامليك قالوا السيد مع مرته هامليك. اختي واش داروا لك؟ يطيحوا لي ال bébé يا خويا. هاي لك. قالت لهم حقروني راح يطيحوا لي ال bébé، فاهم؟ هاي لك خاوتي هامليك، شفت كامل la scène صورتها. voilà هاي لك وهاوليك. شوفوا خاوتي voilà. شوفوا قاعد تصور فيهم ولاو يهدوا فيها، معليش. هادو هما هامليك. قالوا السيد مع مرته هامليك. اختي واش داروا لك؟ يطيحوا لي ال bébé يا خويا. هاي لك هاي لك خاوتي. وصلت بكم الرجله انكم تحقروا سيده يا يجدكم ابا جاهل ما دارهاش، ابا جاهل. شوف شوف. voilà هادو هو. matricule ما كانش، هذه واحدة مخالفة صح. زيد شوف معايا الفيديو هذا زيد. شوفوا خاوتي هادو جماعة شوف حرقوا هكذا باش التهمة تركب فيهم قد قد خاوتي العزاز ياك. جماعة يا ربنا حرقوا هادو جماعة، حقروا المراة السيد مع مرته. voilà هاي لك ودوك السيد حبوا يضربوه مع مرته. هامليك هام. ارجع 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 باش نشوفوا ارجع. لا هاي لك ودوك السيد حبوا يضربوه مع مرته. هامليك. والله هي السيدة اللي راح تصور غير بطلة من الابطال. هامليك خاوتي هامليك بالواحد. هامليك voilà هامليك هامليك. شوفوا خاوتي فحله الله يبارك فيها. نشوفوا الصور شوية نعلقوا عليهم. يا سبحان الله يبان الاخر. لمن يشبه هذا؟ والله عمر وقيله عمر وجماعته ياك تاع الصحراء هكذا اللي راه في مالي يا اعوذ بالله يا فواقر هاي. شش سبونج بوب هذا لا شي هو معليش. شوف هذا هذا الخانز هذا حمار قد الحمار يجري قبل مرة. ها هو ال clochard وش راك تشوف في روحك غاية شو كي دايرة فوقر فوقر يا شش. نتمنى ان شاء الله الدولة تقوم بهم. اول حاجة راه مش دايرين matricule، هذه اول حاجة. شوفوا خاوتي voilà هادو هما. ليه ماكش داير matricule؟ يعني انت يا تكريسي يا مضالي تحقر كيما ها ها هيا طحتو في سيده جزائرية فحله وصلتكم للعالمية، هيا ونزيدو نوصلهم للعالمية هكذا خاوتي. هيا تحياتي لكم جميعا.